ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ دي ان شاء الله هتبقى الحلقه الاولى من ايه. دي حاجه هتتعرف لما تشوفوا الفيديوهات اللي جايه. انا اسمي يوسف، شاب طبيعي عادي جدا. هتعرفوا عني حاجات اكتر في الفيديوهات اللي جايه. however انا حابب ان انا في اول حلقه اتكلم عن حاجه معينه. التايتل بتاع الفيديو ده most probably هيبقى اسمه ازاي هستعيد حياتي. بس الفكره كلها ان انا فعلا عايز اوصل كونسبت معين، عشان انا الفتره اللي فاتت كانت فتره الى حد ما مش منظمه في حياتي، فيها لحظات فشل كتير قوي. بس هدفي من الفيديو ده ان احنا نتكلم على نقطه ان انت تبقى عامل اللي عليك. هي دي النقطه اللي احنا هنتكلم فيها في الفيديو ده. فانا لما مريت بلحظات فشل في حياتي كنت دايما حاسس ان انا مش عامل اللي عليا، فحسيت ان انا لازم اخد ابروتش او لازم اخد خطوه ليها علاقه بالموضوع ده. حسيت ان انا عايز اطلع اتكلم في حاجه زي كده كنوع من انواع التوثيق، حاجه هتفرض عليا الانضباط او هتفرض عليا ان انا شايف قدامي الحاجه دي موثقها بطريقه معينه، وحاسس ان دي اكتر حاجه انا اقدر اعملها، لان هوايتي عموما هي التصوير والفن المرئي عموما. فحسيت ان دي الطريقه اللي انا هعرف اوثق بيها التغيير اللي انا عايز اعمله في حياتي عموما. ده فيديو ممكن يكون كليشيه، ممكن يكون بالنسبه لك مش يعني حاجه ممكن تكون سمعتها من ناس كتير قوي، بس دي حاجه علشاني وعلشان الناس اللي هتسمعني برضو ممكن يستفيدوا منها. اي حاجه في الدنيا هي حاجه لنفسي وحاجه حابب اوصلها لناس تانية، يمكن تقدم اي نوع من انواع الاستفاده. فتعالوا نخش في النقطه اللي انا عاوز اتكلم فيها النهارده. طيب، زي ما انا قلت في البدايه، ده فيديو العنوان بتاعه او الهيدلاين بتاع الفيديو ده ازاي هستعيد حياتي. الموضوع كله بالنسبه لي ان انا عايز ادور على حاجه تخليني انتظم في الافكار اللي في دماغي، او في الحاجات، او في الباث، او في الطرق اللي موجوده في حياتي. كل واحد بيبقى له كذا طريق في حياته بيحب او بيكون عايز يمشي فيه بطريقه معينه، ويبقى حاسس ان هو عامل اللي عليه في كل طريق منهم. فاللي انا كنت عاوز اتوصل له ان انا اوصل لطريقه للانتظام في حاجه زي كده، وان انا اعرف احط لنفسي حاجات تشجعني وتخليني عايز اشتغل واكمل في الحاجات اللي انا عايز اكمل فيها. ودي هتبقى بالنسبه لي مرحله التخطيط وايجاد طرق تخليني انتظم في الحاجات اللي انا عاوز اعملها. وطبعا من الطرق دي هتبقى ان شاء الله اليوتيوب، اللي هو المفروض ان هو حاجه هتشجعني ان انا انتظم وان انا اوصل للنتيجه اللي انا حاببها. وهنتكلم عن موضوع النتيجه والجولز ده في نص الفيديو. بس الفكره كلها بالنسبه لي مش نتيجه على قد ان انا عايز اعمل سيستم، على قد ما هو يريحني او يسهل عليا طريقي في ان انا اعمل حاجات او امشي في الاتجاه الصح في كل حاجه او كل طريق في حياتي انا عاوز اصلحه او عايز ان انا انتظم فيه. يبقى برضو سيستم يحسسني ان انا عامل اللي عليا، ان انا مفيش حاجه زياده اكتر من كده اعملها. والموضوع كله في السيستم مش في الهدف. الموضوع كله في ان انت دايما لازم تركز على السيستم، مش تركز على الهدف اللي في اخر الطريق. وهي دي النقطه اللي انا حابب اتكلم فيها النهارده، او هي دي الفكره بتاعت الفيديو النهارده. فخلينا نخش في النقطه اللي بعديها. فالنقطة الجاية اللي أنا حابب أتكلم فيها هي نقطة أنا قريتها في كتاب ريسنتلي، لما كنت بحاول أعمل أي حاجة صح في حياتي تحسسني إن أنا بعمل اللي عليا. كنت بقرا كتاب ريسنتلي، كتاب اسمه Atomic Habits، كتاب بتاع جيمس كلير. كان بيقول حاجة حلوة قوي في الكتاب ده، كان بيقول forget about goals, focus on systems instead. معنى الجملة ان ما نركزش على الاهداف او ننسى الاهداف ونركز على السيستم او الطريق للهدف ده، الجورني بتاعت الهدف ده، الرحلة اللي هتوصلك للهدف ده. هو كان بيقول كده علشان وجهة نظر معينة دخلت دماغي قوي، وهي وجهة النظر دلوقتي الوينرز واللوزرز have the same goals. ما معناه ان الناس اللي بتكسب واللي بتخسر في اي مجال في الدنيا، سواء رياضة، سواء لعبة، سواء اي حاجة في الدنيا، سواء طريق معين بيؤدي الى نجاح معين في الدنيا، او بيتفوقوا على ناس تانية في نفس مجالهم. كل الناس اللي بيكونوا موجودين في الرياضة دي او في اللعبة دي او في الشغلانة دي بيبقى دايما هدفهم واحد، هدفهم ان هم يبقوا احسن حد. مفيش حد في الدنيا مش هدفه ان هو يكسب، او مش هدفه ان هو يوصل في الاخر لاعلى مكانه في الشيء اللي هو بيقدمه. بس الفرق ما بينهم، جيمس كلير في الكتاب بيوضح، بيقول ان الفرق ما بينهم ان في حد حاطط سيستم معين، او في حد مركز على الحاجه اللي المفروض نركز عليها، واللي هي السيستم. لو انت حاطط في دماغك طول الوقت ان انا عايز اوصل للحاجه الفلانيه، ده كده صح 100%. بس تفكير في ان انت توصل للهدف ده ما يخلكش تضيع وقت في التفكير ده، بدل ما تكون بتشتغل فعلا على الحاجه اللي انت عايز توصل لها، بدل ما تكون بتبني سيستم، بتبني نظام، بتبني حاجه
توصلك فعلا للهدف ده، وفي نفس الوقت يبقى سيستم انت تحط كل الافرت اللي في الدنيا، تحط كل المجهود اللي عندك ان انت فعلا تعمل سيستم او نظام يخليك وانت بتعمل اللي عليك تكون مرتاح. الفكره كلها كلنا طبعا بنكون اكتر حاجه بتشجع الانسان عموما هي ان هو يكون في هدف معين عايز يوصل له وعاوز يحققه كده. بس هي الفكره كلها بالنسبه لنا حتى لو انت مريت بلحظه فشل وانت عامل اللي عليك، الموضوع بالنسبه لك هيكون يعني. كنت اتفرجت برضو على فيديو على اليوتيوب كده بيتكلم عن مصطلح اسمه الستويسيزم او being a stoic، او هو يعني زي فلسفه اغريقيه يعني قديمه وكده. كانت بتتكلم على فكره ان انا لو عامل اللي عليا، اي حاجه ممكن تحصل سواء فشل سواء نجاح فهي مبنيه على عوامل خارجيه. ده معناه ان انا لو انا شخص عامل اللي عليا، انا ممكن افشل. ده مش بيمنع 100%، مش بيمنع 100% احتماليه ان انا ممكن افشل في الحاجه اللي انا بعملها دي او في الطريق اللي انا بعمله ده. بس في نفس الوقت انا ساعتها لما افشل انا هاخد الفشل ده بدل ما هاخده جوايا ان الفشل ده انا السبب فيه والوم نفسي، ولومي لنفسي ده هيخليني ابطل الحاجه اللي انا بعملها وابطل احاول وابطل ان انا افضل اشتغل على الحاجه دي او احسن من طريقتي فيها او ابتكر حاجات جديده تخليني اوصل للهدف ده او تخليني احسن وضعي بعد ما فشلت. انا هاخد الفشل ده بدل ما انا هاخده حاجه توقفني، انا هاخد الفشل ده ان هو فشل بسبب عوامل خارجيه، وكل اللي الفشل ده هيأثر عليا فيه هو ان انا هغير حاجات بسيطه في السيستم بتاعي، هحط حاجات جديده في جدولي، هزود حاجات في السكيدجول بتاعي، يعني حاجه هتغير في نظامي. بس في نفس الوقت ده مش معناه ان انا افضل زعلان ان الحاجه دي فشلت. طول ما انا عامل اللي عليا المفروض انا اكون راضي عن نفسي. كده الفشل حاجه هتحصل واي حد هيقابلها حتى وهو عامل اللي عليه. في ناس كتير قوي بتبقى عامله اللي عليها وبتفشل برضو، في ناس كتير قوي بتبقى عامله اللي عليها وما بتوصلش للي هي حاطاه كهدف. بس اللي انا عايز اوصله ان انت طول ما انت عامل اللي عليك انت مش هتحس بالفشل، ان الفشل ده هيبقى خطوه هتخليك تغير من اسلوبك، هتخليك تغير من العادات اللي انت بنيتها عشان توصل للهدف ده، هتخليك تغير من السيستم بتاعك بس كده، ويبقى سيستم مريح اكتر، سيستم efficient اكتر، او في قابليه اكتر ان انت توصل للهدف بتاعك اللي انت بتحطه. بس في نفس الوقت تاني يعني مش اكتر حاجه مهمه بالنسبه لك هو الهدف، انت اكتر حاجه مهمه بالنسبه لك انك تعمل سيستم يوصلك للهدف ده ويكون في نفس الوقت سيستم انت اللي حاطه. فمن الاخر اي فشل او نجاح انت بتعدي بيه في الجورني بتاعتك، او زي ما قلنا في النظام او السيستم اللي انت هتبقى ماشي عليه، هيكون مش مبني على قله مجهودك او زياده مجهودك او اي حاجه، هيكون دايما سببه عوامل خارجيه، او ان انت محتاج تتويك تغير حاجه بسيطه في السيستم بتاعك، تصلح حاجه، تغير في نظامك شويه علشان تقدر تحسن المنتج الاخير اللي انت هتوصل له او الحاجه اللي انت بتطلعها في الاخر. فهي دي النقطه كلها في الموضوع، ان انا كل فشل في الدنيا هاخده كتغيير بسيط في النظام بتاعي، مش كفشل يخليني اقف، مش كفشل يخليني ما اكملش. وفي نفس الوقت فكرة ان انا دايما مركز على السيستم، فانا مركز على ان انا ازاي ابقى efficient، ازاي اكون بطلع اقصى حاجة عندي، وفي نفس الوقت اكون عارف ان انا عامل اللي عليا او حاسس ان انا عامل اللي عليا. دي اهم حاجة بالنسبة لاي انسان في الدنيا، سواء فشلت او نجحت انت ساعتها مش هتحس ان انت قصرت في حاجة. ففي نفس الوقت الموضوع بالنسبة لك هيبقى ان انا فشلت ده بسبب عوامل خارجية، فالموضوع بالنسبه لك مش هيكون انا خلاص انا عامل اللي عليا، ايه اللي هيخليني ازعل من حاجه زي كده؟ بالعكس انا هاخد الموضوع ده ان انا استفدت، ان انا هعرف ازاي اغير من طريقتي واغير من نظامي لان انا اوصل لنتيجه احسن من كده المره الجايه. فالفكره كلها او الفكره اللي انا حابب اوصلها ان انا عايز اغير في نظامي والبيئه اللي انا عايش فيها، اغير في الانفايرمنت اللي حواليا، اغير في السيستم بتاعي، اعمل سيستم جديد يكون صحي معناها ان هو ما يكونش فيه ضغط لدرجه ان انت تيجي على صحتك النفسيه، بس في نفس الوقت سيستم تكون حاسس فيه ان انت بتعمل اللي عليك في كل اتجاهات حياتك عموما. فهي دي النقطه، ان احنا هنعمل سيستم. السيستم البرايوريتي فيه طبعا ان انت هتعمل كل حاجه من اللي عليك، هتعمل جدول. مش لازم اخش في تفاصيل، انا بخش في تفاصيل ليه؟ فانا بركز على ان انا اعمل سيستم مفيد لصحتي النفسيه، وفي نفس الوقت مش هحس في الاخر ان انا مش عامل اللي عليا، وهو ده المهم. ده اهم حاجه المفروض نوصل لها، ان انا اكون حاسس ان انا عامل اللي عليا. فوصلنا لاخر النقطه اللي انا عايز اتكلم فيها في الفيديو. هل انا بقى بطبق كل الكلام اللي انا قلته النهارده ده في حياتي في الفتره اللي فاتت؟ لا، اكيد لا. عشان كده انا طالع اتكلم في النقط دي علشان انا حابب ان انا اغير. بس انا هنا
عشان قررت ابتدي واتغير وابني بيئة تحسسني ان انا بعمل اللي عليا، نظام او سيستم يخليني امشي في الطرق الكتيره اللي موجوده في حياتي. ودي حاجات هنتكلم فيها ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه. علشان الفتره اللي فاتت كنت حاسس بفشل، وكنت دايما حاسس ان السبب هو ان انا مش عامل اللي عليا. هي دي الحاجه اللي انا كنت حاسس ان هي لازم تتغير، عشان اهم حاجه في الدنيا انت تبقى حاسس ان انت عامل اللي عليك. سواء فشلت او نجحت دي حاجه مبنيه على قضاء وقدر ربنا، ومبنيه على عوامل خارجيه انت مالكش دعوه بيها طول ما انت حاسس ان انت عامل اللي عليك. وهي دي النقطه اللي انا عايز اوصل لها. وده كله كان بسبب طبعا ان احساسي بالفشل ده، او احساس اي حد في الدنيا بالفشل، بيبقى بسبب ان انت حاسس ان انت كان عندك احسن تعمله في الوقت الفلاني، او ندمان على اللحظه الفلانيه اللي كانت في حياتك ان انت كان ممكن تعمل حاجه احسن. فاللي انا عايز اوصل له ان انا عاوز ابتدي صفحة جديدة في حياتي، مبنية على فكرة ان انا مش هقعد بقى زي كل الناس ما بتعمل كل اول سنة 2023 بدأت فانا هحط اهداف للسنة، فانا باي ذا اند اوف ذا يير او ان انا اخر السنة دي عايز اوصل للهدف المعين. لا، انا عايز احط سيستم يخليني حاسس في الاول وفي الاخر مهما وصلت النجاح او وصلت الفشل او وصلت لاي حاجة في الدنيا، ان انا صاحي الصبح حاسس ان انا عامل اللي عليا، ان انا مفيش حاجه ناقصاني، ان انا امبارح مش ندمان على الوقت اللي ضيعته في الحاجه الفلانيه، او مش ندمان على الوقت اللي انا ضيعته النهارده في الساعتين اللي انا ضيعتهم. لا، انا عامل اللي عليا، بخلص اللي ورايا، كده كده هيكون في وقت راحه، فلازم وانا رايح وقت الراحه ده اكون مخلص كل حاجه ورايا. وتاني، اي فشل همر بيه او نجاح هيكون مجرد تغيير في التيار اللي انا ماشي فيه، او تغيير في التيار، حاجه مش مبنيه على ان انا عملت حاجه غلط او ان انا ما عملتش اللي عليا. هتكون لا، مجرد تغيير بسيط في الخطط، مجرد تغيير بسيط في العادات اللي انا بنيتها، مجرد تغيير بسيط في جدولي، مجرد تغيير بسيط في اي حاجه في الدنيا انا بعملها. الموضوع ملوش علاقه في الاول وفي الاخر بان انا فشلت او بان انا ما عملتش اللي عليا. طول ما انا عامل اللي عليا مش هحس بالفشل. ونهايه عشان ننهي الفيديو، استنوا ان شاء الله الفيديوهات الجديده اللي هتكون عباره عن زي كده فورمات، ممكن تكون فورمات شبه الفلوجز، ان انا هبدا اوريكم تبداوا تعرفوا اكتر انا بتكلم عن ايه، وايه الحاجات اللي انا حاسس ان انا فاشل فيها او فشلت فيها، وايه الحاجات اللي انا عاوز احس ان انا بعمل اللي عليا فيها، من غير ما استنى هدف معين ان انا اوصل له، بس اتليست ابقى اعمل حسابي ان انا قدام ربنا وقدام نفسي انا عامل اللي عليا. واي حاجه في الدنيا بعد كده هتكون مجرد عوامل خارجيه. فقدامها هيبقى الفورمات بتاع الفيديوز هو ان انا هاجي احكي لكم يومي، هحكي لكم ايه اللي حصل معايا، هوريكم ايه اللي بيحصل معايا الفتره اللي جايه. فاستنوني وبس. يا ريت لو الفيديو عجبكم، لو يعني ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. سلام عليكم. اقفل ده بقى.